توا باش نعمل معكم الماسك الثاني اللي هو تفل كحل بالصباره. البنات ريحته تقتل بالحق، vraiment ريحته بنينه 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 على الاخر. باهي يا جماعة، ريحته ما شاء الله، مخدوم بالورد والصباره والطفل الاخضر، حاجة طبيعية 100%، وتقولش عليك انت عملتها وحدك في الدار. كيما نشوفوا الماسك نتاعنا شاح وشو قد شد، وتوا باش نغسلوه نشوفوا النتيجة. هاني جيتكم. اي محليها النعومه يا البنات. حبيت نوريكم اكثر هالطبيعه. بالحق يشد يشد كل produit نتاع الرايس روعه لا يعلى عليه.